نهاركم مبروك. بغيت نشكر البنات الكاملين اللي مسانديني في القناة ومشجعيني بالتعليقات ديالهم واللايكات الزوينة، والناس كذلك الجداد اللي يلا دخلوا معايا القناة. انا تنشكرهم بزاف بزاف وتنقول لهم راني تنبغيكم كاملين. واليوم كما تتعرفوا اليوم الحد، انا كنخدم السيمانة كاملة وعندي على السبت والحد اللي ترتاح، داكشي علاش ما تنديرش فيديوهات بزاف. واليوم بغيتكم تمشيو معايا لواحد ال supermarché، بغيت نمشي نتقدى شوية اللي سميتو ليدل، اللي يعني هو اللي رخيص شي شوية هنا في ايطاليا، وبغيت نمشي نتقدى منه. وبغيت نديكم معايا تشوفوا حتى شي منتوجات اللي ما كنتش انا كنعرفها، يعني 18 عام هادي وانا عايشه هنا في الغربة وما كنتش بحال كيعرفت هاد المنتوجات، وبغيتكم حتى نتوما تعرفوها. ومنها مواد غذائية ومنها كريمات ومنها روايح. يلا دابا خليكم معايا نمشيو نتقداو. Supermarché ليدل ديال الناس الدراوش، الناس البسطاء اللي تيخدموا دراعهم، يعني في جميع المواد اللي منها الخضروات والالبان والاجبان، وفيه حتى الحوايج، وفيه كاع داكشي اللي بغيتو كلشي فيه حتى المثلجات، وفيه فيه الالبان بحال هاد اليوغورت هذا اللي تقدري ديري به ميريندا او مزيان حتى للسحور، رمضان جاي ان شاء الله. وفيه جميع الفرماجات وفيه حتى الزبدة بحال هاد الزبدة دي مارغريتا اللي تديري بها الحلويات. كاين هاد النوع الاخر حتى هي اللي في هاد السكاتولا، وكاينه حتى الزبدة ديال هذه الزبدة ديال الماكلة تقدري تفطري بها او ترطبي بها حتى البطبوط او المسمن. وكاين هاد الماسكاربوني ديري بها تيراميسو. وكاين فرماج، جميع هاد الفرماج هذا ريكوتا. وكاين النوع الاخر حتى هو ديال الفرماج حتى هو زويون جبن، يعني النوع ديال ثمينة زوينة ورخيصه. وكاينين حتى بزاف ديال الحوايج. هادي راه magasin كبيرة، راه كاينه كاع في اوروبا كاملة. البنات اللي بغيت نوري لكم واحد الدقيق هنا، انا كاع ما كنت عارفاه. هذا الدقيق ديال سيمولا، هذاك الدقيق الصفر شي يقولوا ليه في المغرب، ديال غرانادورو spécial، تيقولوا ليه spécial يمكن، ديال القمح داك الصفر حتى هو واعر، هذاك اللي بغات يعني زوين في الخبز. وبغيت نوري لكم هاد الدقيق الاخر، هاد حتى هو، هاد الدقيق حتى هو ديال بيتزا. انا كنت ندوز كاع ما كنت نرد البال كاع، حتى هو داير 70، وهذاك الاخر داير 50 centesimi راه، وهذا داير 70 centesimi ديال بيتزا. وعندك هاد الاخر حتى هو، هذا انا تا هو تناخذو ديال integrale، هذاك الدقيق سميتو ديال بحال ديال الشعير integrale اللي بغات دير الخبز ال céréali. ايوا هنا كاينه سميتها، كاينه الكريمة اللي بغات دير، اللي تدير الحلوة كريمة da montare، ها هي ديال الطورطات. وبغيت نوري لكم سميتو اللي عندهم هنا، هذا حتى هو الشوكولات الطورطات. واخا هنا كاين هذا ب 79 قليل، راه كاين ديال الكيلو في اورو سبين. وكاين هاد زوكيرو، هذا السكر ديال سميتو هذاك السكر ديال الفيلوس، اش يقولوا لي بالعربية، سكر glacé هو هذا. وكاينه هي الخميره ديال الفانيلا، هذيك الفانيلا هي ها هي. عاد كاينه الخميره الاخرى الخميره ديال الحلوة، هذيك فانيلا ديال الحلوة، وهذه الخميره ديري لها 60. والخميره الاخرى ها هي ديال الخبز. المهم البنات انا هذا الفيديو هذا درتو للبنات اللي حيت انا بزاف ديال الحوايج اللي ما كنتش نعرف يعني، وعرفتهم في هاد اليد هادي. كاين حتى الزبيب ها هو، حتى هو ب 90. وكاين اللوز ها هو اللي كاين كاع داكشي ديال الحلوة. وهاد الروح ديال الحلاوة هي حتى هي، كلشي عندهم كاع داكشي اللي بغات دير دابا الحلوة. راه نقرب ان شاء الله، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة. كلشي عندهم موجود. حنا جينا لهنا المواد ديال التجميل البنات. بغيت نوري لكم هاد المواد هادو ديال سيان اللي زوينة زوينة. هاد السلعة هادي ديال الالمان، مع هاد الكريمة هادي، هاد الصغيرة حيت كاين فيها جوج ماركات. هادي اللي عندها القرعة رقيقه ها تدار من تحت العينين، اللي تيزرقوا ليها عينيها من تحت بالعيا تعب بحالي. وكاينه هاد الاخرى هادي حتى هي bio، يعني كاع طبيعيين ما فيهم لا دوك البرودوات اللي تيحرقوا الوجه ولا حتى حاجة. ديال الرمان حتى هي تدار، هادي تنستعملها انا، يعني زويونه وتتخلي الوجه رطب. ونوري لكم واحد الكريمات اخرين ديال النهار، كريمات منهم هاد الكريمة هادي ديال الليل زوينة البنات، هادي بزاف هادي، وتتحيد حتى ديك التكماج ديال الوجه لي روكي اللي فيها اللي بداو تيتكمش ليها تحت عينيها وتحت. هادي زوينة لي روكي، هادي كاينه ديال الليل، وكاينه هادي ديال النهار حتى هي فيهم فيتامين E زويونه حتى البنات. هادو دايرين عاد 3 اورو، الثمن ديالهم 3 اورو الوحدة. وكاين هاد سميتو هذا عندي، هذا انا واخده منه، هذا تدير به ال gommage لوجهك تيخلي الوجه رطب رطب البنات. داير عاد 2 اورو، تتغسلي به الصباح وجهك بحال الصابون، و gommage فيه دوك الحبيبات حتى هو زويون، مجرباها انا عندي في الدار حتى تنديرو نوري لكم. وكاينه هذيك الاخرى حتى هي، هاد الكريمة هادي حتى هي زوينة، هادي anti-cellulite حتى هي ب olio bio، حتى هي naturale، دايرة 4 اورو راه. وكاين هاد الكريمة corpo حتى هي زويونه هادي، ها هاد الزرقاء كاينه فيها هاد الزرقاء، وكاينه حتى البيضاء تديرها 48 ساعة، يعني تيبقى الجسم ديالك idratante، يعني رطب morbido. وكاينين هاد الكريمات هادو الاخرين حتى هما، ها هادي نيفيا، هادي راه معروفة حتى هي، هادي يعني معروفة عندنا حتى في المغرب. بغيت نقول لكم البنات هاد الكريمات هادو، ديال ليدل، والله البنات الا بالتجريب الا واعرات، يعني بواحد الثمن مناسب ماشي غالي. bain schiuma حتى هو ديال الدوش، bain ال douche حتى هو، هذا عندي انا تنديرو حتى هو زويون، فاش ندوش تنتشلل به زويون، يخلي الجسم رطب. وبغيت نوري لكم واحد الحاجة اخرى، الروايح البنات. هاد الريحة هادي ها هي، عقلوا عليها اللي شراتها وطرش بها وتكتب ليا كي غتجي، عرفتوها البنات زوينة هاد الريحة، دايرة 5 اورو راه. تقول بحال كوكو شانيل، وحق الله الا بحال كوكو شانيل الا رشيتي بها. ها هي الغلاف ديالها ابيض، دايرة 5 اورو راه البنات، راه. عرفتي فاش ترش بيها انا والله الا بحال كوكو شانيل واعرة عندك هي وهادي. كاع الروايح ديالهم كاع زويونين ديال ليدل، واعرين البنات. تتبقى الريحة شحال تتحيدش بحال ماركة. وكاينه ديك الزرقاء حتى هي، انا خديت من هاد اللي قلت لكم هادي، ها عندي هادي وعندي هادي، واعرات بزاف البنات والله الا عجربوهم راه زوينات. يعني كاينه بزاف ديال الحوايج عندهم هنا زويونين البنات. انا يعني عندي 20 عام في هاد البلاد ما كنتش عارفه هاد البرودوات ديالهم واش زويونين بحال هكا، حتى تجربتهم يعني وعاد عرفتهم بلا زويونين. وخاصة الكريمات اللي وريت لكم، هاد الكريمات هادو تكوني واخا تشريها من ال pharmacien ب 35 اورو ولا ب 40 اورو، يعني ماشي بحال هادي تخلي النتيجة ديالهم، النتيجة ديالها واعرة نيت، وتتحيد تتكمش من الوجه اللي عندها الوجه تيتكمش ليها من تحت العينين، خاصة البنات اللي تيضحكوا بزاف. انا تنقول لهم جربوهم ويردوا عليا في ال commentaire. بغيت نوري لكم البنات ثاني هاد الكريمة هادي ديال اليدين، ها هي، ها حتى هي واعرة، حتى هي في سميتو ديال اليدين، تتخلي اليدين رطبه وبواحد الثمن يعني رخيص ب 1000 يورو. هادو كاع ديال اليدين، ما كاملاش يعني اورو. ها هي كريمة ماني باورو. عندهم حتى هاد الماسكارا، هذا لا ماشي هاد الماسكارا، هاد الماسكارا هادي حتى هي زوينة، حتى هي دايرة 2.50 اورو. ها زوينة البنات هادي. شي مرات يعني انا عندي وانا تنديرها حتى انا زويونه. انا رجعت البنات من بعد ما مشيت تقديت وتقديت داكشي اللي خاصني ديال التقديه ديال الدار، وتقديت شي مواد حتى هي كانت خاصاني، شي كريمات كانوا تموا ليا. انا رجعت للدار وبغيت نوري لكم دوك الكريمات اللي تندير، يعني المواد اللي زوينة ديال سيان اللي كاينه في ليدل، اللي واخا تشريوها حتى من ال pharmacien ما تتعطيش، يعني ما تتعطيش داكشي اللي تتعطيه المواد اللي كاينه في ليدل. يعني مواد زوينة بزاف بزاف. كاينه الكريمات اللي تناخذهم انا من ال pharmacien تيديروا 35 35 اورو ولا 40 اورو، ولكن ما كاينه فيهم حتى شي استفاده بحال هاد الكريمات هادو اللي تناخذ من ليدل. ودابا بغيت نوري لكم الكريمة الاولى. هادي الكريمة ها هي سيان ديال الليل، هادي تديريها لوجهك الا كانت فيك التكماش هنا في تحت العينين ولا اللي تضحك بزاف تيبانوا لها التكماش، هادي تديريها تتحيد لك داك، تتحيد لك ديك les rughe تيسموه بالطاليانيه، يعني ديك التكماش ديال الوجه. هادي هاد الزرقاء هادي اللي عندها هادي زرق تدار بالليل، ها هي عقلوا عليها البنات، ها هي حقاش زوينة هادي بزاف ورطبه، تخلي الوجه رطب والجلده رطبه. وهادي ديال النهار فيها vitamine E، كاع بجات فيهم vitamine E، يعني تتخلي تقدري ديريها حتى هي الاولى عاد ديري فوقها هذيك ديال يعني fond de teint ولا ديك الاخرى ديال l'écran ديال الشمس، حتى هي زوينة بزاف. المهم انا هادو جربتهم وعجبوني، يمكن لكم حتى نتوما تجربوهم لحقاش زوينين بزاف، حسن هذوك اللي تناخذوا من ال pharmacien ب 35 اورو. دايرين على 3 اورو البنات هادو. وهذا gommage حتى هو تنغسل به وجهي، في دوك الحبيبات في الصباح بحال هكا تنوضي وديري الوجه وتغسليه وتحكيه بحال هكا، يعني تيخلي الوجه حتى هو رطب. ها هو حتى هو زوين، انا جربته عجبني حقاش هاد المواد انا ما كنتش عارفه، يعني عبديت بشوية بشوية حتى انا اكتشفت، يعني اي حاجة بشوية بشوية تكتشفيها. وهاد الزيت هادي ديال ارغان هادي حتى هي تنديرها لشعري فاش نغسل، من بعد ما تنغسل شعري ونشفو تنديرها حتى هي زوينة. هي ارغان حتى هي دايرة 3.59 اورو. وبغيت نقول وهاد الصابون هذا حتى هو تغسلي به في الصباح، من بعد الا كان في كنتي دايرة الماكياج ولا شي حاجة حتى هو تغسليه تيخلي الوجه رطب وزوين. ها هو حتى هو داير شي 2 اورو، شي 2.50 اورو، زوين ها هو، عقلوا عليه. وبغيت نقول لكم على الروايح، هاد الريحة هادي ها هي، عقلوا عليها، راه وريتها لكم قبيلة فاش كنت في ليدل، كرتونة ديالها بيضاء ها هي، عرفتي زوينة هادي البنات والله العظيم، والله طارت الغلاقه كاع طاحت والله العظيم البنات. هادي بحال تدير بحال كوكو شانيل هذيك اللي غالية، يعني ديك الماركة هادي تنديرها والله الا يعني فلوسها حلال. هذيك كوكو شانيل ما دايرة شي 80 اورو ولا يعني فلوسها عامل يوحين هكاك. جربوا هادي وردوا عليا، والله الا واحد الريحة واعرة البنات، يعني زوينة زوينة بزاف. وهذه حتى هي ديال الرجالة اللي بغات دير شي régal لراجلها ولا الخطيب ديالها ولا الاخ ديالها، حتى هي تقدر تجرب هذه، حتى هي راه دايرة شي 4 اورو ولا، حتى هي زويونه. وهاد الصالفيطات هادو حتى هما ديال l'aloe vera، حتى هما زوينين، تتمسحي بهم الماكياج، الا كانت شي وحده دايرة الماكياج تقدري تمسحي بها، حتى هي زويونه، تخلي الوجه رطب. الا كنتي زربانه ما بغيتيش تغسلي ولا ما بغيتيش تقدري تمسحيها بهادي. المهم البنات الفيديو ديال اليوم راه سالا، وتنتمنى انني نكون فتكم بشي حاجة، واللي عجبها الفيديو تدير abonner معايا وتدعمني بال like، وتنشكركم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.